الي خامس يوم بالسعودية، والمواقف اللي تصير وياي والله العظيم تفرح القلب. من المواقف هو الموقف اللي صار قبل شوي وياي. دخلت على محل قهوة اشتري قهوة، وجيت احاسب، بس كانت عندي بس اوراق 500 ريال، ما كان اصغر، فابو المحل ما قدر يصرف. وانا امشي واجا ولد يركض وياي، والله لا والله رجال 14 15 سنة والنعم منه، جايب القهوة ويركض وطان القهوة، مشتري لي القهوة. قال عرفتك من لهجتك عراقي ونحب العراقيين. ويا جماعة والله العظيم كل ما اذكر اني انا عراقي بالسعودية يعاملوننا معاملة والله العظيم يخلونا على الراس، يعني شعب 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 جدا طيب. واليوم راح ازيدكم فيديوهات، لان حاليا راح اتوجه للرياض ونشوف العاصمة، وراح انزل لكم كل فيديوهات كل مواقف تصير وياي. والنعم من اهل السعودية. عدنان الطاهر.